ارواحوا نوري لكم كيف ديروا مايونيز بدون batteur، بلا خلاط كهربائي. عندي لهنا زوج صفار بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفه، ملح، فلفل الكحل، مغرفه كبيرة تاع الخل، ومن بعد نروح نجيب 200 مليلتر تاع الزيت. هنايا الزيت تاعكم ديروه بالتدريج، en même temps كون تخلطوه بال fouet حتى تكملوها كامل. مع الاول يبدا يبيض الخليط تاعكم، ومن بعد يبدا يولي عندكم قوام كريمي وتطلع لكم المايونيز ديالكم. بعد ما يولي عندي قوام كريمي بهذا الشكل كما هو موضح في الفيديو، هنا في هذه المرحلة نروح نجيب زوج مغارف كبار تاع الماء. الماء لازم يكون بارد من فريجيدر. الهدف من هذا الماء اللي حنديرو هو راح يمد لي هذاك اللون الشباب كيما هذيك المايونيز اللي تتباع برا. ومن بعد نخلطو مليح حتى يدخل كامل هذاك الماء في المايونيز ونقدموها. ودوك نوري لكم النتيجة في طبق التقديم، تجيكم قلت لكم هايلة وبلا ما تحتاجوا batteur كامل، تم توجدوها. مع رمضان راهو جاي، هادي اللي حتسلككم. شوفوا لي القوام تاعها شحال هايل.